أصدقائي في حلقة جديدة. اليوم سوف نقدم لكم البرنامج الذي قمنا بعمله، وهو كيفية العمل على قناة يوتيوب ناجحة الجزء الأول. قم بمشاهدة هذا الفيديو لكي لا يفوتك. والآن سوف نقدم لكم الشرح الجزء الثاني عمل قناة ناجحة أصدقائي. نترككم مع الفاصل ثم نواصل. Catch 'em all. حسن أصدقائي، بعدما كنتم تشاهدون الموضوع الذي سنتحدث عليه، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الإشعارات لكي يصلك كل ما هو جديد. الآن سوف نقدم لكم الطريقة التي بعد مشاهدة هذا الفيديو لعمل قناة ناجحة الجزء الأول. حسن أصدقائي، كما تركناكم في القناة التي قمت بعملها، وهي قناة القرآن الكريم. سوف نقوم بالذهاب إليها وأريكم كيف أقوم بعمل حساب أدسنس عليها. أنا أصدقائي، الآن نقوم بالضغط هنا تسجيل الحساب. هذه هي القناة أصدقائي، القرآن الكريم. قمت بالضغط عليها. فهكذا تشاهدون أننا دخلنا إلى القناة التي قمت بعملها في الشرح الماضي، وهو هذا. سوف أترك لكم الرابط تحت أسفل الفيديو لهذا الجزء الأول. حسنا أصدقائي، الآن نقوم بالذهاب إلى القناة هكذا. أول شيء أصدقائي، عليك أن تقوم بإحضار صورة لقناتك، فهذا حقا أمر هام. مثلا أنا حملت هذه الصورة، سوف أقوم بوضعها هنا. كما رأيتم أصدقائي، هذه هي الصورة التي سوف أقوم بوضعها على هذه القناة. أقوم بالضغط عليها هكذا، تعديل على الصورة. الآن أصدقائي، نقوم بسحب الصورة التي قمنا بعملها تحليلها، ثم نضعها هنا على هذه الاختيار، ثم نقوم بسحب الصورة كما تريدون أنتم. هكذا، ثم نقوم بعملية تم. هذه قناة ليست الحقيقية، بل هي قناة أردت أن أفسر لكم شرح عمل هذه القناة. ثم نقوم بالرجوع إلى اليوتيوب. فلن تقوم الصورة بالتعديل مباشرة، عليك أن تنتظر قليلا حتى تقوم برؤية الصورة هنا. كما ترون الآن ليس لدي أي فيديو أو أي شيء. حسن أصدقائي، سوف نقوم الآن بتحميل الفيديو الخاص بنا. أول شيء عليك أن تقوم لكي تقوم بأخذ الميل، عليك أن تذهب إلى أسلوب الإصدار وتعمل الحساب على أدسنس لكي تقوم بأخذ المال من القناة التابعة لك أصدقائي. ثم تابعوني في الشرح، هذا لأني ليس لدي أي فيديو. هذا قوموا بكتابة حسنا، ثم تابعوني الآن بالتفصيل الممل، لأني سوف هذه خطوات هذه. تقوم بالذهاب إلى هذا الموقع، هذا الفيديو، ثم تقوم بالضغط على تخطي. بعد الضغط على التخطي سوف أوتوماتيكيا يأخذك إلى هذا الموقع الكلاسيكي القديم. نقوم الآن بالذهاب إلى القناة كما تشاهدون أصدقائي. بعد الضغط على القناة سوف تأتي لك هذه
نواجه. حسن، أول شيء عليك الآن إثبات الملكية. تقوم بالضغط على إثبات الملكية، ثم تقوم بتحديد البلد المخصص التي أنت تقوم بالسكن فيه. اوتوماتيكيا هو سوف يقدم لك البلاد التي تسكن بها. حسن أصدقاء، الآن بعد هذه وضع البلاد تقوم كيف ترغب في تلقي الرمز التحقيق. حسن أصدقائي، عبر رسالة صوتية أو تلقائية. نحن نقوم بالضغط على عبر رسالة نصية. حسن أصدقائي، ثم تقوم بكتابة رقم الهاتف، وبعد أن تقوم بكتابة رقم الهاتف تقوم بإرسال. تنتظر قليلا حتى يأتي إليك رسالة وهي بها هذا الكود الذي سوف تكتبه هنا. حسن أصدقائي، نقوم برؤية الكود وأعود لكم. الآن سوف أقوم برؤية هذا الكود الذي قام الجوجل بإرساله. حسن، الآن سوف أقوم بكتابة هذا الكود. تقوم بإرسال. بعد قيامك بهذه الخطوة يقوم تم إثبات الملكية. تهانينا، تم إثبات الملكية حسابك في يوتيوب. هكذا أصدقائي مبروك الخطوة الأولى. تقوم بمتابعة. حسن، كما ترون تم إثبات الملكية هنا. والآن الخطوة الأصعب وهي تحقيق الربح من اليوتيوب. نقوم بالتفعيل ونقوم ببدء البدء. تضغط على كلمة البدء، تنتظر قليلا صديقي لكي تقوم بالواجهة. تقوم بالنزول إلى أسفل. عليك أن تقرأ هذه. حسن، تقوم لقد قرأت. هكذا تقوم بهكذا الخطوات، ثم تضغط على أوافق. سوف نلاحظ أنه يقول لنا إجابة صحيحة أو علامة صحيح على رقم 1. ننتظر قليلا أصدقائي، النت هنا ضعيف فننتظر قليلا. فكما تشاهدون أصدقائي أصبحت علامة صحيح. والآن الطريقة الثانية وهو الاشتراك في أنسس. الآن صديقي، إذا كان عمرك أقل من 810 فهذه لن تقوم بالربح من اليوتيوب. عليك أن تكون عمرك على 18. فأنا آسف صديقي، هكذا أقصد يقوم باختيار البلد. حسن، البدء الآن، ثم الضغط على التالي. حسن أصدقائي، كما تشاهدون عند الضغط على التالي يأخذك إلى هذه الواجهة. تقوم بالذهاب إلى القناة التي تعمل عليها أنت. فأنا لدي الكثير من القنوات. وبعد أخذنا إلى هذا الموقع نقوم بالنزول إلى أسفل. نقوم لا لست أريد تلقائية المساعدة المخصصة والاقتراحات على هذا الأداء. وهنا البلاد التي تسكن بها. نذهب إلى البلاد التونسية. هكذا أصدقائي، ثم نقوم هنا مع قراءة الاتفاقية وإنشاء الحساب. اوتوماتيكيا بعد أن قلت له أنني أنشأت هذا الحساب يأخذك إلى هذه الصفحة التابعة إلى أكسس. فإن لم تأتي لك هذه الصفحة فأعلم أنك لم تقوم بها. أعلم إن لم تأتي لك هذه الصورة، أعلم أن أكسس لم يبدأ الاتفاقية معه.
وإن أتت إليك هذه الصورة أنت يا صديقي قد كنت من المساهمين مع أرسنال. حسنا أصدقائي، هنا سطر العنوان وهو العنوان الذي تسكن به أنت، وهنا الكارت الرمز البريدي، وهنا رقم الهاتف، وثم نقوم بإرسال. ثم صديقي بعد هذه العملية أوتوماتيكيا قد أكسس قد كان معك، ومبروك لك، أنت الآن مع اتفاقية أدسنس، والآن سوف نقوم بالربح من اليوتيوب. حسنا الآن تعينت مديرية تحقيق الربح، نقوم بالبدء وحفظ هذه المعلومة. ثم أوتوماتيكيا صديقي الآن عليك أن تقوم بالجهد، وكل هذه عليك أن تقوم بقوانين اليوتيوب الجديدة. أنت تحصد 4000 ساعة مشاهدة، هنا عليها أن تكون 4000 ليست صفر، وهنا عدد المشتركين عليه أن يكون 1000 مشترك صديقي. وهكذا تنتهي الحلقة اليوم، وإن شاء الله سوف يكون لك مستقبلا مع اليوتيوب.